السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توحشتكم اخوتي العزاز، توحشت الجمهور ديالي الزوين، اصدقاء ديالي، ولاد دربنا، خوتي كاملين، كاع الناس اللي تتبعوني، تشكركم بزاف وسمحوا لي على هذه الغبرة الطويلة اللي غبرت، وانا دابا عاوتاني معاكم ديما عاوتاني، والله يحفظكم والله يسر لكم الامور، وتنعتذر منكم بزاف. والبارح طلقنا واحد ال live زوين، الناس تفاعلوا معاه، جبدنا مواضيع زوينين، جبدنا بزاف الحوايج زوينين. واخا البارح شوية كنت معصب حيت تيبانوا لك شي حوايج ماشي هما هادوك، ولكن الله يخرجنا من دار العيب بلا عيب. ما كرهتكمش اخوتي والاصدقاء ديالي والناس اللي تيتبعوني، ما كرهتكمش تبارطاجيو هاد الفيديو بزاف، ولايكات وكومونتيرات، واللي ما مابونيش عندنا يتابوني عندنا. مرحبا بكم على قناة خوكم العيسي عبد الصمد. اليوم اخوتي بغيت نعاود لكم واحد القصة، وهاد القصة هادي كان معايا واحد الدري، كان معايا هما اربعة، كانوا معايا في الحبس، وغيدوزو واحد المدة طويلة ديال الحبس، يعني فمهم غيوصلهم واحد الحاجة خايبة. مبغيناش نحرقوا المراحل، ولكن نعاود لكم القصة ديالهم من الاول، كيفاش غادي يدخلوا العالم الاجرام. حيت عالم الاجرام اشكال، يعني بنادم من الطفولة ديالو الحياة كيفاش عاشها، حيت كان ديك الوقيته كان شوية الفقر، كانوا الوالدين ما تيقابلوش الوليدات ديالهم، كانوا بزاف الحوايج، كان تلقى الاب تيشرب، ما تتلقى فهمتيني العائلة تتشتت. يعني هذا الموضوع هذا تنهضروا على العائلة، تنهضروا على المجتمع، تنهضروا على بزاف الحوايج. يعني الا جيتي تشوف الحباسات وتشوف السجون تتلقى هذا الشيء اللي واقع عليهم. يعني ملي تتسول شي واحد تيقول لك با مطلق امي، با تيشرب كذا هادي، يعني بزاف الحوايج هادشي باش يتفرتك اسره. المهم اخوتي نعاود لكم من القصة هادي ونشاركها معكم، وما كرهتكمش بارطاجيو مزيان اخوتي العزاز، وما تنساوناش بهذوك اللايكات، وراكم عزاز وراكم ديما في القلب. نتوكلوا على الله ونبداو الموضوع. اول حاجة هاد الدراري كانوا صحاب اربعة، وكانوا يسكنوا في واحد الحومه حدا بعضياتهم، وكانوا تيقراو مع بعضياتهم، كانوا تيقراو في مدرسه وحده، وكانوا تيخرجوا من المدرسة. شنو هي البديه ديالهم؟ كانوا تيشفروا دوك الشكار، من تدخل المدرسة تيشفروا دوك les trousses، دراري الكتوبه، فهمتي السي المهدي. اليوم المهدي راه معايا خويا المهدي، مرحبا بك السي المهدي. البارح راه تلف على الدار، قلت لكم هو المهدي جا راه تلف على الدار، بقى تيدور تا مشى الدري قلب عليه جابو ما الدار المهدي. المهم هو المهدي معايا مسكين مريح معانا الله يحفظو، ومرحبا بك السي المهدي. المهم الدراري هادو البديه ديالهم كانوا تيشفروا les trousses، يعني ملي تتخرج من داك الزحام ديال المدرسة تيحلوا الدراري الشكير ديالهم ويديهم من داك les trousses. دابا هذه هي البديه السرقة، كيفاش غيتعلموا السرقة. المهم تيشفروا دوك les trousses شوية، وصلوا واحد السن معين ديال 12 عام 13 عام، ولاو تيمشيو يكميو وتيشربوا، يعني المراقبة ديال الوالدين ما كايناش. يدخل مع 12 يدخل مع 3، ما تسولوش امو فين كنتي ولا فين جيتي ولا با، يسولو با سكران ولا با. تتلقاه دابا الوالد ديالو مصاحب مع شي واحد اخرى ومخلي مو مخلي ليها الولاد، يعني تتفرتك هاد الاسرة هادي. سمحوا لي. المهم الدراري هادو بقاو صحاب مع بعضياتهم، ولاو تيكموا بعضياتهم، تيشربوا، تيديروا كلشي، ولاو شوية تيخرجوا من ديك المدرسة صافي تلاحوا للصنعه. كان فيهم واحد اللي كان فيهم شوية قاري وواعي، يعني تيعرف يقرا ذكي، يعني ذكي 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 بزاف، وكما تنقولوا حريمي هو الوقت. المهم الدراري هادو كله خدا الخدمة ديالو، كل هذا خدم cycliste، هذا خدم هادي، هذا خدم. ولكن نهار ديك النهار السبت من تيتخلصوا تيتفارضوا في هذيك قرعه ولا جوج قرعات ولا شي حاجة ديال المخدرات، وتمشوا لواحد البلاصة وحاشاكم واحد الخلق، وتريحوا يشربوا تمايا، تيشربوا وتيسكروا وتيبقاو يهضروا بمواضيع، انا باغي الفلوس، انا هاد هما الموضوع ديالهم شنو هما، باغي الحلم ديالهم، باغي يولوا لاباس عليهم. تيقول لك انا باغي نحيد الام ديالي من الفقر، انا باغي نشري دار، انا باغي نشري هادي، انا هذا هو التفكير ديالهم. ولكن هما التفكير ديالهم ماشي باغيين يخدموا باش يديروا، ما باغيين يشفروا، باغيين يديروا بزاف الحوايج، وديما كان عندهم داك الحس ديال السرقه، باغيين يديروا شي حاجة اللي ما يديرهاش شي واحد. اقترح عليهم هذاك الدري اللي معاهم، اقترح عليهم قال لهم نديروا واحد الطريقة يعني نشفروا الفيلات ديال الناس اللي لاباس عليهم. واحد قال لي لا غادي يولوا غاديين بينا للحبس وهادي، قال لي لا تبعوني في الطريقة وداكشي اللي قلتها لكم ديروها، راه ما غتمشيو لا حبس لا حتى شي حاجة. قال لي صافي، قال لي ولكن كاين واحد الحاجة ما نتلاقاوش في الدرب، ما يشوفوناش في الدرب مع بعضياتنا، ديما نتلاقاو برا الدرب. ياك عارف ديك الوقيته كنا في الدرب كانوا مجموعين واحد الربعه ولا خمسة، تقول هادو راه تيديروا شي حاجة، خصوصا لا تزادت عليك شي سبرديله ولا شي بين ولا شي حاجة، صافي تتكون محضي كلشي، هادوك تيديروا شي حاجة. هذيك الوقيته اللي تنهضروا عليها حنا. المهم كانوا تيتلاقاو تيساليو ديك الخدمة ديالهم نهار السبت، تيريحوا عاوتاني تيشفروا، قلت لكم تيشفروا تيشربوا تيخطوا. ناض واحد قال لهم راه كاينه واحد الفيلا في واحد البلاصة الفلانية، راه مواليها راه ال week-end يعني السبت والحد راه ما تيكونوش، تيمشيو يسافروا، وحنا ديك الوقيته هي اللي غادي ندخلوا فيها. الاخر هذاك الذكي فيهم يعني هذاك متبع التفاصيل كامل، يعني حاضي عارف شنو تيدير، قانع الفيلا تيدير، فهمتيني بزاف الحوايج. بحال دابا السبت والحد تيدير شي حاجة حدا الفيلا، حدا الباب ديال الفيلا، تيجي الغد ليه ما تتمسحش حدا الباب. السرقة كي كانت كدايره يعني حاشاك تيدير شي حاجة خايبة ما بغيت نقولها لكم، تيحطها حدا الباب ديال الفيلا، ولكن السبت والحد تيبقى قانع على ما تتحيدش هذيك الحاجة حتى نهار الاثنين عاد باش تحيد ديك الحاجة الخايبة. تيدير شي حاجة ديال حاشاك خايبة تما، احسن تقولها. المهم هما عرفوا الوقيته اللي ما تيكونوش فيها، صافي هما يتفقوا بانه غينفذوا العملية. تلاقاو تقريبا نهار الاربعاء بالليل، قالوا غادي ننفذوا العملية نهار السبت كذا مع الوقيته الفلانية. صافي تفاهموا، قال غنشربوا غنتلاقاو بكري مع تقريبا مع ديك 8 ديال الليل، غنريحوا غادي نشربوا وغادي غنقادوا الامور، وغادي توصل هذيك 3 الليل 2 الليل ونطلعوا لها. بالفعل ريحوا شربوا كذا، بقاو سكرانين على ديك الفيلا، بعدوا منا واحد المسافة بقاو قانين عليها. وصلت هذيك الجوج، بالحكم ديك الوقيته ما كانوش العساسه بزاف، ماشي بحال دابا كانوا الكاميرات، دابا كاين كلشي. دابا لا، دابا راه تطورات الدنيا، دابا تململ يجبدوك. المهم دخلوا لها ديك تقريبا مع ديك الجوج ديال الليل ولا مع 3، المهم دخلوا ليها لقاو فيها شي اثاث زوين، لقاو فيها الذهب، لقاو فيها بزاف د الحوايج. بالحكم هما ما عارفينش الحوايج اللي ساويين، هزوا هذاك شي حاجة بسيطة يعني، واخا هزوا داك الذهب ولكن ما هزوش كلشي، هزوها شي حاجة شدوها صافي. خرجوا من الفيلا يعني هبطوا خفاف، ما هبطوش ثقال، هزوها sac عمرو هادي وهبطوا بحالاتهم. داو كانت واحد الوقيته هذيك ايامات كان واحد السوق تيشريو فيه داك الحوايج الخضراء، يعني الخضراء حوايج مسروقين بلا ما نذكروا داك السوق السمية ديالو. تيكون هذاك السوق مع 5 الصباح 6 الصباح كان عندنا في كازا. دابا راه حيدوه، ما خرجت ما بقاش، تشطب هذيك الدنيا. بداو تمايا تلاقاو مع واحد خاينه، هذاك خاينه عرفهم شفاره، هذاك خاينه بغى يكسبهم، ماشي بغى يشفر لهم ديالهم ويرقعهم، حيت عارفهم غيشفروا غيجيبوا ليه. قال لهم شحال الثمن ديال هذا؟ قالوا لي الثمن كذا كذا، عطاهم الثمن. قال لهم شوفوا لي اي حاجة كاينه عندكم جيبوها ليا غنخلصكم. يعني هو راه واكل معاهم واحد زبالة ديال الفلوس، عطاهم واحد المبلغ، هما داك المبلغ ما عمرهم شدوه، تقريبا واحد فلوس ما عمرهم شدوه. هذيك الوقيته راه 40000 تشدا، راه شي حاجة عندك، ما عمرهم شدوه. دوها قسموها بعضياتهم. دابا غيدخلوا الاحتراف، كانوا ما في الهوات، دابا غيدخلوا الاحتراف. المهم شدوا ديك الفلوس، ضربوا بهذيك هذيك ايامات السيرفيطه العيبه هذه، صنداله في فيلا تتبان حتى هو اللي شاف هذاك الدرب. المهم صافي هذيك هي التطويره اللي ولاو باغيين يسرقوها. صافي ولاو تيضربوا في الفيلات. دابا تيقنعوا على شي فيلا هادي تيدخلوا لها تيشفروها تيمشيو هذيك خاينه تيبيعوها. واحد النهار قناو على واحد مول الصاكه، وانت عارف الصاكه يعني فيها الكارو فيها الفلوس فيها بزاف د الحوايج. قناو على ديك الصاكه، شدوها حتى هي كما العادة، فرقعوها، جبدوا داك الكارو كامل. هذاك الكارو ما يمكنش غادي يديو غيبيعو. شنو تيديروا؟ تمشيو عند شي مول détail تقول ليه واحد جوج paquets شريهم من عندنا، بحال دابا باكيات وينستون ولا باكيات ماركيز، كانت ديك ماركيز بار ولا بور ولا ديك الوقيته كذا، يعني باكيات ماركيز كانت دايرة 224 يبيعوا ليه هو ب 160، وينستون كانت دايرة 460 يبيعوا ليه هو ب 300 ريال. كلشي ربع عندهم، حيت عندهم quantité ديال الكارو والفلوس قسموا بعضياتهم. دابا هي الوالدين ديالهم الامهات ديالهم يعني جراو معاهم نا الدراري تيتزادهم فلوس ديما نقيين ديما بواكسا ديما عندهم ديما كذا. ملي تجيكم الفلوس لا رحنا راه خدامين هادي كذا، صافي عطاو واحد المبرر يعني اعذار ديالهم هما، ولكن ما كانتش المراقبة ديال الوالدين. يعني حتى الوالدين ديك الوقيته ما كانش مراقبة، تتلقى الام والده 6 ولا 7 ترى ما حيت لهذا ما حيت لهذا، الاب سكران مع راساتو مدبر على شي واحدة اخرى، يعني الاسرة تتشتت. بنادم راه كاين دابا بحال دابا هاد الوقيته هادي بنادم تيتزوج وليد بنيه قادين عليهم، احدو تيزيد في المشاكل. واخا تيقول لك الوليدات راه برزقهم ولا هادي، ولكن دابا الوقت تطورات بزاف، يعني حتى المعيشة غلات كلشي غلا. المهم الدراري صافي الاعذار عطاو الاعذار الام ديالهم، صافي هما ولاو غاديين في واحد الاحتراف شوية، غادي بداو يكبروا. واحد الوقيته كانوا شفروا واحد تقريبا شي 4 المليون من شي فيلا، وناض شوية المشاكل بيناتهم من الطمع. هذاك خاين الذكي اللي فيهم اللي تيقول لكم اللي قلت لك راه شفار وواعي، قال لهم لا هادشي كذا بحال سمح لهم في رزقهم، قال لهم صافي سيروا. هما طمعوا صافي تقريبا تفرقوا واحد المدة ديال قيصه طويلة تفرقوا فيها، يعني 6 شهور ولا 7 شهور مابقاوش يتلاقاو مع بعض. اخرين مابقاش عندهم الفلوس، يعني الاخر هو اللي مسير لهم الامور ديالهم، الاخر هو الشفار الواعر، حيت الاخرين الاخر هو اللي تيقول لهم شنو غديروا، حيت هو كما تنقولوا هو رئيس العصابة. ولكن هادو خوتي غيديروا واحد الغلط، غلط خايب بزاف غينهي لهم الحياة ديالهم، يعني غلط غينهي لهم الحياة ديالهم، ماشي غيموتوا صافي الحياة ديالهم غتمشي. تلاقاو هادوك الثلاثة، حنا هادي غلطنا مع فلان وهادي وهادي، لا ما خصناش نديرو مع بحال ما كنا تنشفرو مع بعضياتنا، كنا بخير هادي. الاخر راه هو كلشي، يعني حتى الاخرين الا بغاو يشفروا ويديروا شي حاجة ما يعرفوش، حيت الاخر هو اللي تيعطيهم الخطة، هو اللي تيقول لهم الوقيته الفلان الفلانية، الاخر هو اللي تيقني بزاف د الحوايج. اشنو داروا؟ مشاو قلبوا على الاخر، تسامحوا معاه كذا كذا. طن الاخر خطير، الاخر يعني واخا هو تفارق معاهم عنده بيلانتيات ديالو، تيضرب ضريبات ديالو. جاو عندهم قالوا لي اسمح لينا وهادي حنا غلطنا معاك وهادي. قال لهم ماشي هادشي هذا، يعني الا كنا غادي نبقاو نديرو هادشي مع بعضياتنا ويدور الطمع بيناتنا ويدور الشيطان بيناتنا، راه غادي نولوا مقاتلين مع بعضياتنا. اللهم احسن كل واش طريقه. لا صافي ما بقاش يتعاود هادشي هادي. قال لهم داكشي اللي غنقولوه هو اللي غيدار. داروا ليه صافي. هذيك الوقيته هما يعني بداو يكبروا شوية، يعني هادشي راه تنقول لك سنين هما تيشفروا مع بعضياتهم وما عمرهم تشدوا، ما عمرهم تشدوا. ولات هذيك الوقيته وصلات عندهم واحد 23 عام، بقاو هما تيسرقوا مع بعضياتهم. صافي فاش تلاقاو مع السيد هضروا معاه كذا، تسامحوا بعضياتهم، قادوا الامور، مشاو ضربوا واحد الضريبة، شدوا داك الفلوس قسموها بيناتهم، اريحوا. قال لهم انا عارض عليكم، قال لهم هاد الفلوس اللي حقي باي ديالي انا غنخسروا عليكم، ولكن غادي حتى هو خطير، وهذيك الفلوس راه ما على بالوش، هو باغي يضرب شي حاجة اللي صحيحه. اشنو دار؟ داهم لواحد البلاصة، ريحوا، شربوا كذا. قال لهم شوفوا، حنا ما نبقاوش نلعبوا هاد اللعب هذا، نلعبوا اللعب الكبير. شنو هو هاد اللعب الكبير؟ ما نبقاوش نضربوا فيلات ولا غنضربوا صاكا ولا حانوت. هما ما كانوش يكريسيو عباد الله، زعما يوقفوا على عباد الله يدوا البنادم، كانوا تيقنيو على بنادم تيخرج من الحانوت تيبقى شي حاجة تيشفروه، ولا شي فيلا ما يكونش مولا يشفروه. ولكن باش كانوا يتعداو ويضربوا بنادم وداك الشيء لا. قال لي شنو غنديروا؟ قال لي غادي نلعبوا، غندخلوا للاحتراف. قال لي كيفاش الاحتراف؟ يعني غنولوا نضربوا الضربات الصحاح، غنبعدوا من هادشي. نقز الاخر ويقول لي شنو هي الضربة الصحيحة؟ قال لي غنضربوا البنكه. قال لي ولا بنكه كي غنديروا لها؟ قال لي ما تخممش داك الشيء، انا عارف شنو غنديروا لها. حيت هو الاخر هو قانع على واحد بنكه، ما عرفتش بعداك، المهم ما نقولش السمية ديالها، قانع على شي مده عام، عارف الفلوس مع تدخل مع تخرج، عارف الخدامة، عارف هذا اللي تيشد الوقيته، عارف هادي عارف هادي، يعني التفاصيل كاملة. قال لي صافي. المهم ولاو تيريحوا مقابلين ديك الخطة ديال ديك البنك، داكشي ديال الافلام ديال الميريكانيين بحال ما هكاك غيديروا. مرابين كراو واحد البيت دايرين فيه الخريطة ديال هادي كذا، الوقت الدقيق كلشي عندك. ولكن هذوك ثلاثة راهم والو، راه الاخر فيهم هو الواعي. المهم جا وقت التنفيذ ديال الخطة اللي غيضربوا فيها البنك، عيزبالي وفيها. هما الخطة دازت كاملة زوينة، دخلوا ضربوا صاغ ديال الفلوس تقريبا واحد 200 مليون والصرف. دابا الخرجه اللي خرجوا من البنكه تبعوهم عباد الله، لا عقلتو على l'affaire هادي، هما شتو داك ال sac فلوس تشتات شدوهم. ولكن راه واحد فيهم اللي زبالة، ما عرفتش كيفاش، ولكن المهم هذه هي l'histoire ديالها. دابا فاش شدوهم جابوهم من الحبس، هذا كله فين داو، هذا جناح 4 هذا جناح 2. جابوا معنا واحد انا كان معايا في ال quartier، هذا هو اللي كنا تبقى تيعاود ليا وتيعاود ليا l'affaire. ولكن غيديروا واحد la faute اللي خايب خايب بزاف، غيديروا واحد la faute اللي شوف باش تعرف بنادم، راه كاين اللي فمو يخرجوا، كاين اللي فمو يغرقوا. المهم هذيك الوقيته دوزو تقريبا واحد المدة ديال عامين، عامين ونص، 3 سنين. ديك الساعة كان الوقيته ديال الحكام ما كنتيش تحكم بالزربه، تقدر تضرب 4 سنين بحالي انا تضربت 5 سنين عاد باش تحكمت، بقيت تضربوا شي 3 سنين. شحال يحكموا عليهم؟ 20 عام 20 عام 20 عام 20 عام 20 عام الواحد. دابا راه هي ما جاتش في 20 عام 20 عام، كون دابا راه خرجوا. المهم هما تلاقاو مع شي وحدين معنا في الحبس، كانوا ديك الوقيته ديال السلفية الجهادية، كانوا تمايا في هما راه ما السلفية ما التلعبه، راه سميت سلفية. تلاقاو معاهم ولاو تيمشيو لجناح 6 تيصليو معاهم يوم الجمعة، تمشيو يضربوا معاهم كسكسو، رباو الحياة. فهمتي كيفاش رباو الحياة؟ بعدا واحد فيهم راه مخلي 4 البنيات، واحد فيهم راه مجوج ومخلي 4 البنيات. فهمتي كيفاش؟ مجوج بوحده من العائلة ديالو مخلي 4 البنيات. المهم تصاحبوا مع دوك السلفية، ولاو تما لابسين دوك الفقيات وداك القندريسي. مابقاش يقول لي السلام، كان تيتقدى طريفه يكميها، مابقاش يتقدى طريفه. اسمع هادي قال الله قال الرسول، تيجي عندي بدا عليا العيسي، هادشي ما مزيانش، هادشي كذا. قلت سير الله يهديك سير سير، قلت لها غادي تفيق وغادي. فهمتيني؟ تنقول ليه سير الله يهديك، فهمتيني؟ شوية فهمتيني ولاو بحال باغيين، حيت كيتبقاو يغسلوا لهم في دماغهم كذا الجنة كذا، ديك الهضرة الخاويه. ترى باينة ربي راه شنايا شنو، ترى صلي دعي الله كذا، دير الخير، راه ربي تيشوف. شنو تقول لي انا غنتعدى على هذا ولا نجاهد في هذا ولا ديك الهضرة الخاويه كاع ما تدخل لي هادشي دماغك. ولكن راه كاينين شي وحدين تيخرجوا من الحبس. هذا الموضوع هذا خصنا نهضروا عليه حتى هو، حيت هذا الموضوع حتى هو مهم خاصني نجبدو. المهم نكمل لكم هاد القصة ديال هاد خاينان هذا الربعه. المهم الاخرين هذوك تصاحبوا معاهم، ودوك السلفية في الحبس تعاشروا معاهم كذا، ولا داكشي كذا، ولاو فقيات كذا، ما بقاوش يهضروا مع بنادم، ولاو تما باغيين عزله باغيين هادي. المهم الوقت شافوا داكشي ماشي هو هذاك، يعني بغاو يزربوا عليهم في ديك السيناف باش يحيدوهم من عكاش يدوهم طال الحباسات اللي فيهم الزيار. عرفتي فاش مشاو عند الرئيس، عرفتي شنو قالوا لي؟ باش يقولوا لي راه حنا غلطنا وشفرنا وتنتمناو من الله يعفو علينا وهادي. هو نقز واحد وقال لي هاد الفلوس هادي تنعاونوا بها خوتنا المسلمين، ولاو مدخلين ليهم هما ما سلفية، ما مشدودين على ارهاب، ما والو، هما على سرقه. شوش غيولي مدخل؟ قال لي زعما، قال لي الرئيس وهاد الفلوس هادي اشنو كنتو غديروا بها؟ قال لي كنا غنعاونوا بها خوتنا المسلمين. عرفتي من قال لي هاد الكلمة هادي غادي تشوكاو، غادي تعاودوا في التحقيق ديالهم. عرفتي شحال غيحكموا عليهم؟ يزيدوهم مؤبد ديال الحبس. يعني كما قلت لكم في الاول الحياة ديالهم غتسد، الحياة ديالهم سدات، مؤبد ديال الحبس على والو. كنتي بخير، ها كون عطاو دابا ديك 20 عام، دابا ديك 20 عام كون حكموا عليهم بها، هادو في السيناف يقدروا يحيدوا لهم 5 سنين ولا 7 سنين، حيت هما ما ضربوا حتى شي واحد في البنكه ولا، حيت هما ضربوها بضريبه سرقه واعرة، يعني سرقه spéciale، حيت ما ضربوا حتى واحد، حيت السرقة ما تكون فيها لا الضرب لا الجرح لا حتى شي حاجة، ما تكونش فيها واحد العقوبة كثيرة. كانوا غادي يحيدوا لك، حيت هما في الاول تيحكموا عليك واحد الحكام، ولكن في السيناف تينقصوا لك، حيت ملي تدوز عند الرئيس في السيناف راه تيبان ليه داك الشيء كذا كذا، صافي تينقص لك، ولا كنتي غيزيدك راه غيزيدك، ولا يخليك ثابت راه غيخليك ثابت. المهم كاع قليله كانوا يحيدوا لهم واحد 7 سنين كاع ولا 8 سنين، خلاهم 12 عام، كون دابا راه خرجوا دابا. ولا تيقول لهم حنايا تنعاونوا خوتنا المسلمين، شو على كلاخ كي داير، عطاوهم مؤبد ديال الحبس. ومازال باقي حد دابا واحد فيهم راه توفى، واحد بعدا فيهم راه شنق راسو. المهم قال ولي الدراري، حتى تلاقيت مع واحد الدري في الودايه وسولتو عليه، قال لي راه شنق راسو. يعني شوف كنتي في واحد مونتشيف الضرب وتصبر وتخرج بحالاتك وتخرج مندمج مع المجتمع وكذا، وليتي نتايا خوتنا المسلمين. شكون هاد المسلمين حنايا؟ حنا شكون؟ ما هادشي اللي ما تفهمتش ليا. المهم اخوتي هاد القصة هادي يعني message تنوصلوا للعائلات الامهات، واللي عندها شي وليد ولا عندها شي بنيه تصاحب معاها، ترافق معاها، ما تخليهاش تمشي شي حوايج خايبين. الوليدات ما تخليهمش يمشيو شي بلايص اللي خاصها تراقب الابن ديالك فين كنتي. كاين دابا شي عيالات تتخلي الولد ديالها تيدور مع 2 الليل مع 3 الليل، تيدخل ما تتسولوش فين كنتي يا ولدي، ولا فين مشيتي، ولا فين جيتي، ولا شنو هو داير، ولا دير شي حاجة، ولا مرافق مع شي وحدين. المهم هذا هو ال message اخوتي العزاز، تنبغيكم بزاف، وما تنساوناش في كومونتيرات، abonner، وتفاعلوا معنا، partage. وعبد الصمد خوكم راه تيبغيكم، والقلب على القلب. تحياتي لكم، الله معاكم.